انتصرنا ودعينا الله أن ينصرنا فنصرنا بالنيتو. هذا ايش فيه؟ لا يكون يتعاطى شيء ولا غيره. لا جميل للنيتو في هذا، لا لأمريكا ولا لإيطاليا ولا لبريطانيا ولا لفرنسا ولا للعالم الكل. يا علي دفنقي يا هذا نصر من الله، كما نصر الله سبحانه وتعالى عبد المطلب على أبرهة عندما أرسل عليهم طير أبابيل. شو قوية الحكمة، أول مرة بسمعها بحياتي. عفنا عليك، أنت سمعونا بلا؟ حياتي ما سمعتها، قوية كتير. حتى نحن الله سبحانه وتعالى أرسل إلينا هذه الجنود لتنصرنا على القذافي اللي أراد أن يمسح الشعب الليبي. والله ما تفهم من حاجة، الله تخلف عقلي مقرف يا راجل.